بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ये थे मोहतरम बेटा हमारा आरिश खान। और अभी इसी तरह दूसरे बेटे को दावत देते हैं रिहान सिद्दीक के अभी तशरीफ लाए और तिलावत करेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. مولاي